السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في القناة. فضلا منكم اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، وإذا عجبكم الفيديو خلوا لي إعجاب وشي تعليق زوين، وشكرا على دعمكم. السلام عليكم الأصدقاء، مرحبا بكم في واحد الجزء جديد من الفلوغات على قناتكم فايتا فلوغ. هذا الفيديو هو تتمة لل vlog اللي فات اللي بدينا فيه الرحلة في سيرميوني وزرنا حتى ليدو دي لوناتو، واحد الشاطئ زوين بزاف على بحيرة غاردا. جميع هاد المناطق كيتواجدوا في إقليم بريتشيا اللي هي واحدة من أروع الوجهات في شمال إيطاليا وغنية بالأماكن السياحية سواء الطبيعية ولا حتى التاريخية. ودابا في هذا الجزء مشينا درنا زيارة خفيفة لل Centro Commerciale Il Leone اللي كيتواجد حتى هو في لوناتو ديل غاردا. هذا المول من أكبر المراكز التجارية في الإقليم، فيه محلات كبار، مطاعم، وكاينة فيه أجواء مميزة للتسوق والترفيه. يلا خليكم معايا نكتشفوا الأجواء من الداخل وشنو كاين في هذا المركز التجاري. دابا وصلنا للوجهة ديالتنا. هذا المركز التجاري مفتوح من 2007 وقريب بزاف من مخرج ديسينزانو دي غاردا بريتيا، تقريبا 15 دقيقة و20 دقيقة من فيرونا. المول كله مهوي، عنده parking كبير وفيه زاوية للأطفال وحضانة للأمهات، وحتى ال dog parking ديال الكلاب، شي حاجة اللي ما كايناش في كل بلاصة. كاين أكثر من 100 محل من أشهر الماركات، زارا، H&M، أبل ستور و H&B، ومجموعة كبيرة ديال المطاعم من ماكدونالدز ل resto. والمحلات هنا متنوعة بزاف، من ملابس للرجال، العيالات، الدراري، إلكترونيات، ديكورات للدار، إكسسوارات ومكياج، وبزاف ديال الخدمات من الويفي، البنكات، pharmacien، وزيد وزيد وزيد. وهكا نكونوا سالينا جولتنا اليوم. نتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا ال vlog كيف ما استمتعت حتى انا وانا تنصور. ما تنساوش ديروا like، تشتركوا في القناة وتخليوا لي تعليق باش نعرف رأيكم وأفكاركم للفلوغات الجاية. نشوفكم قريب ان شاء الله في مغامرة جديدة. بسلامه.